اي عسلامة ومرحبا بكم. اليوم الفيديو نتاعنا خارج عن نطاق المألوف، اما بالحق يحل مشكلة كبيرة pour les mamans اللي يبداو يقضيو، حتى راهو ماكش maman، يعني مراة معرسه والا بنت دار، عندك l'organisation هذه. اذا كان انت طيب، حتى انت كان étudiante طيب وحدك في الدار، donc عندك l'organisation تاع الماكلة نتاعك حسب الايامات اللي فيهم وحسب l'activité نتاعك. مثال انا عندي اثنين واربعة وجمعه، الايامات هذو فيهم برشا خروج، donc ماذا بيا نطيب حاجة نتاع خف لف، ما تشدليش برشا وقت على الغاز وما نقعدش تعبه فيها برشا. هذه حاجه. ثاني حاجه، يكونوا الاكلات بتاعي planifiées. اول حاجة اني نعرف شنو مش نشري في الاول الشهر والا كل جمعه والا كل 15 يوم، نعرف روحي شنو بالضبط مش نشري على اثر الوجبات، مش نحدد قائمة المشتريات نتاعي. de un، de deux، ما نقعدش انا حايره بغدوه شنو مش نشري، شنو مش نطيب، ونبدا نهدر في طاقتي. المهم اقتصاد بدنيا وفكريا ومعنويا وماليا ووقتيا، الكلهم هذوما لميتهم في فيديو واحد بركه. تو مثال نبداو الايامات الاولى. مثال عندك انا محضرة لمجه للصغار، هذه بتاع فطور الصباح ومتاع اللمجه. مثال عندي مسفوف بالرمان، عندي كريب حلوة ولا مالحه، هما شي يحبوا، عندي اما باش نعمل كيكة نتاع برتقالي هما يهزوها، يعني نهزها لمجه لولدي والا يفطر بها فطور الصباح، وعندي والا كيكة شوكولا، انا وشنو مش نتوفر عندي وشنو مش نعمل وولدي شنو يشتي، عندي بانكيك، عندي مثال gaufre salée والا sucrée، عندي omelette. omelette نعمله ساعات كي ما عنديش وقت ومزروبه ولا مضغوطه، نعمل كعبه اومليت بالشويه معدنوس وتون، نحط له فوسطها شوية جبن، نروليوها له كيما الملاوي والا كيما الكريب، ونقص له des tranches ويهزها معاه للماكله. و donc والبقية planning نتاع الشهر هذاك. هاني حبيت نحط لكم planning نتاعي باش تاخذوا فكره، فما اللي يحب ياخذ يطبقوا كيما هو، يعمل فيه modification، فكرة من الافكار اللي نعملهم انا. وعلى فكرة راني عندي journal والا classeur plutôt، حتى في وسطهم اوراق، وكل مرة نزيد عليهم الوصفات، الماكلات اللي نحب نطيبهم والا الماكلات ال quotidiennes ولا الماكلات بتاع الشهوات، هكاك نبدا انا à l'aise ومرتاحه في القضية نتاعي. ان شاء الله يكون الفيديو مفيد لكم ويكون خفيف الظل لكم، خاطر انا ما نحبش نهبط des فيديوهات يحكيو des bla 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 وكهو، نحب نهبط حاجة فيها contenu محترم ومعترف به. اذا كان تحبوا نهبط لكم des styles هكا من les vidéos، شنو حاجات اللي انا نعملهم باش يعاونوني، اكتبوا لي في les commentaires، وما تنساوش les j'aime وال partage وتشاركوا في القناه، هكاك تشجعوني باش نعمل فيديوهات جدد ان شاء الله يفيدوكم.